سلام كمي كنيكم تغتاتلتي CTM لومي كابتوم أب هيوت ودسب أزيو مقدستي منفسه وتكبارات حاد حيزنا لكم مزينا لنا كنتسلي كلنا بخمي كنتسلي قبع تنبركيخنا ويدويلنا ويس أياني يتخكلنيا أم مصحف قدوس أبوتاتنا كمي يسأليو نيرو ناتكم نايصولوت لمدخة انتا يمثل ملسخم أب كومنت تقمتولنا نلومي شوعات نتبتات مستقصتاتهم كنرينا كتكتاتلو نعدم نيشانالنا حدش تنتداخوينكم فلما سبسكرايب تقبرون نزا فيديو لايك شير بمقبار كتتوابعنا نحتت نجمر قداماي كوفي الكامس اللاي أب قداماي زينا معول 10 شوعات 10 شدشتا كمن ريو نقوس داويت أب قدمي اغزيابير تقميتو لبو افسيسو يو ازي كما متعزدما كما قلالسا مهران مصحف قدوس مس أملاخ ناي قربت علال نمقبار زحجزيو كالاي دويل كامس اللاي نهميات شعات حموشته كمون ماركوس 11:25 كم زحبرنا دويل كان أملاخ ممسغانن مخبارن لمود ناي صولت أقبابيو سالساي ناتزواور كامس اللاي أب كالاي نقست 4:35 نبي إلسا أو وشت بيت إنا تملالسا يصلي كم زنبرن ري ازي تخرتنا نمقاب زحجز أقباب صولت مخوانو مهران مصحف قدوس يقلصون رابعي دنيني الكامس اللاي أبز ساعت 34 قطر شمونت موسى قلطفونا مدري دنن يلو سجده يبل ازين أملاخ زلنا عمي أخبرات يقلص حمشاي داو كان أو السماي زرقح خمس اللاي أب كالاي زينا موال 16:12 نقوس سولومون أداو زرقحو يصليو ازي كاب أملاخ رديئتن حاجز المصباي زر ملكت مخانو يقلص شارشاي تنبركيكا مصلايو أب قداماي نقص 8:54 سولومون تنبركيخو كصلي نريو ازي ازيلو مرزخونه ناي تحتنان أملخون مقلصيو شوعي بجنباركا ناب مدري تدفي خمس اللايو إياسو شوعات قطر شدشتا كمون قويتانا يسوس كريستوس أب جيت سماني ماتيوس 26:39 بجنبارهم تدفيهم تسأليهم يوم ازي زلعالة ناي تحتنا درجة مخانو يقلز مبقى رحوات أملاح زتمتو ناي سغانا كما متاطراي زي كونس لعل خلو ناي لبنا كما متايو قويمكا تنبركيكا وي تدفي خاب زي قدس لبخان أملاح كفوت كخون كم زقبع أبوتاتنا يمعدنا كبرات تختاتلتي CTM نسخم كابزوم زرقنا يوم أينا عينس زيادة لميدكم أب كومنت صحافو لنا إذا فيديو تقامي خوينا انت رخيبكم ما لايك قبروا نمحازوتكم ونشير قبروا سبسكرايب مقبار يترسعوا. سلام.